الله يرحم شعر العراق الخالد بدر شاكر السياب صاحب الأبيات الشعرية الشهيرة الشمس أجمل وفي بلادي من سواها وظلامه حتى الظلام هناك أجمل فهو يحتضن العراق طبعا هنا السياب الله يرحمه ما كان بباله أن الحرارة ببلد ناصر التريند وتأخذ المركز الأول على العالم كعلى المناطق بارتفاع درجاته ولا يجب باله أن الظلام اللي حتش عنه بقصاده يبقى أكثر من عشرين سنة بسبب انقطاع التيار الكهربائي على المحافظته وباقي المحافظات العراقية الله يرحمه خلص حياته كلها يتغنى بحب العراق وشعب العراق وأرض وسماء العراق وخيرات وثروات العراق وما يدري أنه ما بقى شيء على حالة بهذا العراق وأنه كل شيء يتغنى به صار من الماضي وصعب جدا يرجع وما يدري أنه البلد طاح بيد جوغة من السراق والحرامية اللي فرهدوا خيراته واستولوا على مقدراته ورجعوا الزمن الرائل والربل وما يدري أنه اللي جبناهم حتى يحمونه ويصنون حقوقنا هم نفسهم اللي باقونا وضيعونا وما يدري أنه السلاح بلده صار بسعر المي وأنه القتل والخطف والإعلاسة صارت بالجملة وهو لو بس يعرف أنه البلد هذا رح يكون بيدعال ينصيف ويوسف الكلابي وعدي عواد وبقية الشلة كان اعتذر عن كل كلمة قالها بحق هذا البلد اللي كل ما يتعافى ويبدأ يشتمل هوا يطيح بطغمة فاسدة تلعب بيجولة اشتركوا في القناة